السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحتكم لاباس؟ ونتمنىكم يا ربي الحبيب ان شاء الله تكونوا في الخير وفي الهنا وفي السعادة وفي راحة البال. يا ربي تيسر اموركم وتطول عمركم ان شاء الله يا ربي، وتدخل وتدوزوا رمضان بخير وعلى خير ان شاء الله، بالصحة وبالسلامه وبطولة العمر. كيف ما كتشوفوا اليوم نهار جديد وفيديو جديد. عندي اليوم واحد الحوتات، انا كنحماق على الحوت ديال الواد، وبالخصوص دابا مع ولا فيا الكوليسترول ما كنبغيش ما غنقليش في الزيت. جبت واحد الحوتات تبارك الله، شوفوا كي دايرين غزالين، وغادا نشاركهم معكم، غادا نديرهم في الفرن. غتكونوا معايا دابا، غادا نحكهم بحال هكا، غادا نغسلهم مزيان، نقشرهم مزيان وغادا نغسلهم، وبقاو معايا حتى التالي ان شاء الله يا ربي الحبيب. كنتمنى لكم يكون عندكم ان شاء الله. قولوا لي يا رمضان هلككم ولا هلكتوه؟ انا الصراحة ما جاني زوين الله، واخا كنت مريضه وكنت ولكن كندعي الصباح وعشية الله سبحانه وتعالى، كندعي والله العظيم الصباح وعشية، كنقول يا ربي تعطيني صحتي غير باش نصوم ونصلي ان شاء الله يا ربي. المهم الفائدة هي في الصلاة وفي الصيام، ماشي في شي حاجة اخرى. انا نقشرهم كاملين. غير خرجتكم هنا لهاد الطبيعة شوية والنوار. غنمشيو للكوزينه، الكوزينة عندي ما فيها الصراحة ما ندخل ليها والله، صراحة ما كتعجبنيش، لكن الحمد لله على كل حال، بصح غير الصحة والسلامة وطول العمر يا رب الحبيب لينا وليكم ولجميع المسلمين كاملين. شنو اللي غنقول لكم؟ كاملة كنحكها بحال هكا. انا غنمشي للدار عندي الشبكة وهذا ونصاوبهم ان شاء الله يا رب الحبيب. هاي ما الجوارح ديالهم. وغادي نفتحها باش نحيدها. كاين كيديرها بالمصارن ديالهم، انا ما كنديرها بالمصارن. وكما كتشوفوا المشاهدين دابا اللاطه ديالنا هي موجودة. كما كتشوفوا المشاهدين اللاطه ديالنا هي واجدة. حنا دابا غادي نوجدو ان شاء الله التوابل. عندي القزبر والمعدنوس هنايا والثومه مسحوقين كما كتشوفوا. غادي ندير عليهم قطعه الزيت، تحميره، ملح، كمون، فلفل الحمراء السودانية، حار حار حار، ضروري خص الحار. والعرق، حاجة وحده نسيت داكشي المشاهدين، انا درت العصير لا الحامض عصرته هنايا. دابا غادا نخلط التوابل مزيان. كما كتشوفوا غندير واحد شوية الماء باش يدير التوابل. وغادي ندير واحد شوية الزعتر، الزعتر ضروري كيجي مع الحوت زوين مزيان. نحط عليه شوية الزعتر ونخلط. دابا المشاهدين كما كتشوفوا غادي نبدا بالبصله هي الاولى، فرش البصله لتحت عاد باش غندير الحوته ديالنا باش ما تلصقليناش. دير البصله مزيان باش ما تحرقش. هادي ما تضرشش ليا. تحسين ندير عليها شوية الملحة. وغادي نخليكم مع الحوت ديالي دابا، غادي نحضر مزيان. واش غتقد ولا ما غتقدش؟ غادي تجي حساب نيشان. نحطها شوية صغيرة عندي. فتحوها بحال ما هكا باش تخشى لكم العطريه مزيان. شوية في يدي كبيرة. نفتحها بحال هكا باش تخشى ليها. باش تخشى ليها العطريه مزيان. ومن بعد المشاهدين غادي نشد البطاطا ديالنا، غادي نستفها بحال هكا فوقها. ماشي مشكل تستفوها حتى هنا فوق البصله عادي. الحوته تبقى باش طيب. عندي واحد شوية د اللفت، بالنسبة ليا ما باش بغيت اللفت، هاد اللفته كيجي معاه تيعطي الديكور زوين. وغادي ندير حامضه، حامض دائما ضروري، شوية الشبانه، شوية الفول، غادي ندير ديك التوابل اللي بقات ديالي فوق العطريه فوق. فوق الخضر ديالنا. ندير واحد القيضه الماء. وغادي ندخل بلاتي باقا غنزيد زيت الحامض ضروري. ندير واحد المطيشه. وغادي نخليوها تنديروها في الفران. تابعوا معنا حتى نجبدوها من الفران ان شاء الله. كيما كتشوفوا المشاهدين ديالنا، حتى الحوته ديالنا هي وجد، الحوته ديالنا وجدات وجاو تبارك الله ما شاء الله. والله الا واحد السطر كتعطي هائلة رائعة، ونقدموه بالصحة والراحة لينا والمسلمين كاملة. وكيف ما قلت لكم المشاهدين، الهدف ديالنا وهو الصلاة، وماشي غير الماكلة لا والو، هذا غير شهوات النفس كتشهي الحاجة الوليدات وكتعرفوا الولاد كيتشهاو الحاجة، بغينا هادي بغينا هادي بغينا هادي. كل واحد كيدير على قدر البسطام ديالو. والمهم المشاهدين كيف ما كتشوفوا الهدف ديالنا كيف ما قلنا هو العمل مع الله سبحانه وتعالى، الصيام الكامل والصلاة الكاملة ان شاء الله يا ربي الحبيب. الصحة لينا وليكم ولجميع المسلمين باش تقوموا الليل ان شاء الله. هذا هو الواجب ديالنا، والله يجازيكم بخير. والوصيه ديالي هي الصلاه. والسلام عليكم والى اللقاء.